السلسلة باش تكون جديدة في ال chaîne نتاعي، خاطر اول مرة باش نعمل mes flops du moment، donc les produits اللي ما عجبونيش، وراهو pas forcément انا حاجة ما عجبتنيش يعني خايبه، تنجم تكون تمشي مع عبد اخر، انا ما تمشيش معايا، ça n'engage que moi. Voilà, donc je vais commencer par le premier produit اللي باش تقولي دنيا كيفاش ما عجبكش هذايا، دنيا كيفاش دنيا، خاطر الشعب التونسي الكل عجبو، mais انا اللي هو donc le shampoing sec هذايا. Et franchement ما عجبنيش حتى mais حتى طرف، حتى طرف بالحق، حتى طرف. ساعة هذا XXL volume، هذا يابس الشعر comme pas possible، الشعر يبدا هكا يابس ويزيد ياسر يخرج كل matière البيضاء اللي هي معناها genre باش تشربك ال sébum وكل، وزيد يعمل القشرة، معناها تقعد تفاتف نتاع ال matière هذيك. ال blush ما يبسش الشعر mais ياسر زاد يعمل القشرة ويخليك traces هذوكم. راني قبل جربت نتاع Sephora ويتير بيه تيران تيران تيران، هذا جملة et c'est un flop pour moi، ونشد في كلمتي flop بالحق، flop بالنسبة لي انا. برشا راهو عجبهم، برشا بنات عجبهم، وليت في les commentaires والعباد الكل قال تحفون وكل، ما يحاولوا تجربوا Sephora راهو طيارة برشا برشا برشا، وما يعملش لا القشرة وما يعملش ك traces البيضة، voilà، وريحته ابن. Alors, un autre produit, donc c'est donc تاع Demoiselle Brume Réveil, se présente comme ça. Les brumes ال concept نتاعهم هما شنو؟ باش يخرجوا تفشفيشه تبدا مفرقه على الوجه الكل وتبدا شوية معناها les gouttes d'eau اللي يخرجوا. هذه ما عادش باش نوريكم soit في ال zoom soit هوني، bon تو في ال zoom نوريكم كيفاش كي تخرج تفشفيشه البشيت نتاعها ياسر تخرج ماء، du coup تحس وجهي يتبل يتغسل بكله. هذه حاجة. الحاجة الثانية ريحتها ياسر خايبة، ما عجبتنيش ريحتها كيما الزهر القديم، ما عجبتنيش. كيف كيف ورا فما حاجات Demoiselle عجبوني، mais ال Brume Réveil ما عجبتنيش. هذا حاجة اخرى زاده في ال packaging ما عجبنيش، اللي الكتيبة ياسر transparente. انا واحدة من الناس ناقصه نظر، نبدا نعمل هكا باش نقرا وشوفوا شوفوا عينيا توجعني، ما نجمت نقرا صدقوني والله وحدي ما نجمت نقرا كان Brume Réveil visage corps هكا، والباقي الكل ما نجمتوش خاطر الكتيبة جويده وزيد transparente. Voilà. Ensuite, un autre produit, c'est L'Oréal هذايا laque. Donc هذه كاتبين عليه fixation forte، alors que كي نستعملو قوش عليها ما حطيت حتى شيء، ما يفيكسيش حتى طرف، même pas نص ساعة ويتيح، وتحس شعرك ماهوش يابس. و ma belle-sœur عندها fixation moyenne je crois، حاجة كيما هكا، يشد خير من هذا. Alors que bon هي خذتها من فرنسا، ما خذتوش من، ولا انا خذته من كارفور نتاع تونس. حاجة اخرى flop وتعرفوها flop خاطر وريت لكم قبل، اللي هو donc le SVR les alpha gel moussant purifiant، il se présente comme ça. Donc هذايا شريته وقتها باش نغسل بيه وجهي كل يوم، شيح لي وجهي على الاخر، عمل لي القشرة، وجهي ولا irrité ولا ياسر فيه قشور. Donc وليت نعاني نستعمل plutôt في des crèmes hydratantes نتاع les peaux sèches، alors que انا j'ai la peau hyper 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 grasse. حاجة اخرى من نفس ال marque اللي هي كيف كيف SVR les alpha active crème. Donc قال لك هذايا peau à tendance acnéique, boutons et points noirs. لا نحالي لا points noirs، لا نحالي حبه، لا نقصني فيهم، ما عمل لي حتى شيء، وزاد من فوق زيت لي وجهي. انا ديما استعملت وقتها plutôt اكثر بلاصة نستعمل فيها les produits باش نجرب معناها على الحب وكل هذيا، خاطر راه ما عندكمش فكرة قداش يطلعوا لي des boutons. تو déjà الفازة ما كانتش قبل، زيت لي وجهي برشا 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 برشا، وجهي ولا دا كيفاش غامق من البلاصة هذيك. Alors que هو قال لك appliquer matin et soir, excellente base de maquillage. نتعداو لل maquillage. Donc اول حاجة ما عجبتنيش هما حاجتين من نفس ال marque، اللي هو الماسكارا نتاع Lovely هذايا mascara bleu. عندي قداش نلوج في mascara bleu وما لقيتش حتى واحد معناها عجبني. هذايا الساعة ما يعملش volume، ما يعمل حتى شيء، حتى ال couleur تبدا باللي نكثر ونعمل نحس اللي واحد في les racines، ما يعملش il allonge pas les cils. عملت mascara noir وعملت فوقه كيف كيف زاده ما عجبنيش، ال couleur مش مزيانه حتى طرف. حاجة اخرى زاده ماسكارا زاده c'est le maximum volume، donc waterproof هذايا، هذا مكتوب عليه waterproof وهو ماهوش waterproof. استعملته مشيت للبحر même pas غطست وقمت شيء هكا كعابر كعابر هابط، donc ماهوش waterproof وهو مكتوب عليه waterproof، هكا علاش حطيته في les flops. وزيد هو il allonge pas les cils وما يعملش حتى طريف volume. نقعدوا في tout ce qui هكا فازيت وكل maquillage. Donc حاجة ما عجبتنيش زاده c'est donc ال primer هذايا نتاع Catrice، donc base à paupières. انا مستانسه ب I Love Stage نتاع Essence، ياسر طيارة وتطير بها على الاخر، على خاطر الساعة ال texture نتاعها الاخرى épaisse، هذه ياسر fine ولازم ريت تحط منها مثلا تعمل هكا تعمل، لازم طول تابليكيها sinon كي تشيح يولي بعد ترجع به نعمل هكا ونعمل هكا وبعد نسكر تشيح في وجهي ونقعد راسيلي هكا. هكا بالسيف نابليكي فيها وكل، وتخلي لي des traces، معناها بلاصة محطوط فيها برشا، بلاصة شويه. حتى كي نخدمها راهو ما عجبتنيش حتى طرف، حتى طرف، حتى طرف. حاجة اخرى اللي هي هدايا le liner gel نتاع Maybelline، se présente comme ça. تعرفوا نتصور استعملته 3 مرات بالحساب، صدقوني 3 مرات بالحساب ici. حتى كي نعمل fard فوق وماهوش pratique حتى طرف، peut-être كيف كيف comme une base وكل، mais pour un smoky mais انا ما عجبنيش، خاطر l'eyeliner اللي سيلي عندي هنا حكايته زايده، ما عندي ما نعمل فيه. حاجة اخرى ما نحبهاش وما عجبتنيش اللي هي I Love Nude، donc le eye shadow هذايا نتاع Essence. هذا كتباشير بالحق، معناها مع كل احتراماتي ليه ال fard، mais كتباشير ما تلقاش عليها عمل تباشير، معناها حتى ال texture نتاعو درا كيفاش تظهر كلي حرشه في الوجه، alors كي تمسها lisse راه، mais في عينك تلقاش عليها حرشه وما عجبنيش. voilà، راهو عندي واحد كيفو بالضبط بالضبط marron، يفتق بالحق، يفتق يفتق ومحلاه و pigmenté على الاخر وكل، mais هذا جمله. ال fard نتاع e.l.f، donc هذوما شريتهم عندي عام توا، راني واعده روحي كي باش نعمل vidéo flop باش نحطهم في ال vidéo flop على خاطرهم flop. اول حاجة poudreux على الاخر، ثاني حاجة من تحت تحط couleur تخرج لك بيضه. و voilà، انا عندي هذايا اللي فيه ال bleu وال violet وال rose وكل، وعندي هذايا اللي فيه ال pêche وال champagne. استعملتهم مره، قلت عليه مانيش عامله مكياج، مانيش عامله حتى شيء. bon، هما صحيح رخاص ب5 مية، فما زاد حكاية فارغة زايده، معناها شريتهم زايدين. مازالوا حاجتين. donc الحاجة الاولانية اللي هي donc هذايا ال rouge à lèvres mat نتاع Isadora، donc c'est une sorte de pêche rose كيما تشوفوا كل. هذايا ما عجبنيش على خاطر كي نستعملوا في فمي يظهروا les imperfections اللي في الفم الكل، يظهر كل شيء، كل شيء يظهر في الفم. نقولش عليك عملت zoom هكايا باش تشوف les imperfections اللي فم، حتى كي يبداو مش فما يظهروا فما. وزيد ال tenue تاعو ياسر faible، وراهو غالي، je crois 30 دينار ولا حاجة كيما هكايا. وشنو اخر à part وكي نعملو، حتى كي نعمل راهو crayon à lèvres زايد، معناها ما يشدش جمله، donc flop. اخر حاجة flop، normalement عارف قاعدة لا باش البيش مش نلقى شي حاجة اخرى، normalement ما عرضونيش الاخرين، كان لقيت حاجة اخرى نحكي لكمش عليها نعمل vidéo. Alors donc اخر حاجه، donc هذا le rouge édition تاع Bourjois Velvet، donc ce sont des rouges à lèvres mat. donc déjà عملت article على ال blog، ربي يهديكم والله تسمعوا في حس ال lavage بي تتلقاو lien en barre d'infos. donc حكيت لكم عليهم، فما des couleurs يفتحوا تحفونين على الاخر، mais هذايا تشوفوا ال swatch راهو catastrophe، تقولش عليكم حاطين دم في فمكم. bon نعرف c'est désagréable وكل، mais راهو ياسر خايب على الاخر، وحتى كي يشيح ياسر درا كيفاش. انا اش عملت؟ استعملت وعملت معناها وجا وقت عملت ظهري، عملت ال Clinique وعملت فوقه هو جا باهي، اما وحده راهو catastrophe، donc flop. voilà، donc هذوما هما mes flops du moment. قولوا لي نتوما شنو les flops نتاعكم، شنو les produits ما عجبوكمش، وكان فما حاجة من les produits اللي انا قلت لكم عليهم flop تعجبكم معناها قولوا لي en commentaire. donc sur ce je vous laisse، donc نعطيكم بوسه كبيرة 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 كبيره et à la prochaine، bye bye، ciao.